بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذه القصيده مهديه الى ساره اقول: محبوبتي، انت اجمل نسائي، حل الشتاء وذهبت قصيدتي الى عيونك، فاصبحت امطارا غزيله على كف يدي، فكتبتها بيدي، فبصمت وجداني، فاصبحت مقلتي تكتب: انت حب المنتظر، انا عشت كالنسر فوق القمم، عرفت عليك كل القبائل والامم، قثار عشق بركان من القدم، ها قد احببت مسافه الحمم، اسير الحب الاحزان، انا يا سيدتي يا اميرتي يا سلطانتي يا محبوبه المحبوبه التي احببتك، لعل ما كان سيكون حيثما كان سيكون، كوني ستكونين يا حبيبتي يا ساره. صار لكل حرف له معنى، أصار سرت أمامك فانفجر بركاني، الألف أحبك أراء وردة أنت وأنت العيون، فرحت في قلبك فانقسم قلبي، فأصبحت معطف عشقي ومعطف حبي ومعطف غرامي ومعطف هواي في نهر ذوبانك. الأيام مع الأحلام، ولك مني أطيب الكلام، الأحلام مع الأيام ولكن مني أطيب الكلام، هل تعلم ماذا؟ لأنني أحبك في دام حب، أحب بحب حبا، أحب بحب حب، أحب بحب حبا، أحب بحبك يا أميرتي يا سلطانتي. أنت تجلسين مثل الملوك وتأمرين مثل الأمراء، وتتربعين في قلبي كأميرة عشاقي، وتتكلمين في الحب كأنك ملكة وسلطانة، أما في الغرام فأنت إمبراطورية لا تضاهي إلا عيناك، وأنت في عيوني مملكتي، وفي مقلتي حبي، وفي وجهي أنت وطني، وفي وجهي أنت وطني، أما شعرك الحرير الذي يشبه البستان والزهور والأزهار، ومن أجلك يا محبوبتي سأسهر الليل مع الليالي، ومن أجلك يا محبوبتي سأعيش في دار الأيتام، أميرتي يا محبوبتي يا عصفورة قلبي يا نبضات فؤادي في وجداني، قد أحببتك بكلماتي، فأصبحت الكيان تكتب والوجدان تكتب والفؤاد يكتب، فقالوا: هل رأيت ذاك الجمال؟ لم أجد جوابا، أردت أن أذهب إلى البحر فوجدته التهابا، كأن عيونك أصبحت مقلتاك تبكي، وكأن قصائد أشعاري تكتب، كأنك أنت الوحيدة التي أحبها بين النساء، فتركت كل قصائد أشعاري، تركتها لأنني أحبك، تركتها لأنني أشتاق إليك اشتياق الصباحات، واشتياق الليل القمري، واشتياق البحر القمري، واشتياق النهر الترعي، واشتياق المحب في المحب، محبة محب إلى محبة إلى حبك أنت الوحيد. محبوبتي يا معطف الحب، يا معطف العشق الغرامي، يا معطف حب هوايا، قد انتصرت وأصبحت أعلامي فوق قمر النجوم، أنت نجمة السماء، أنت نجمة السماء يا محبوبتي يا أميرة قلبي، هل تعلمين بأنني أحبك دون سواك؟ هل تعلمين بأنني لا ذنب لي إن أحببتك بزمانك؟ إن ولدت في زمانك إن عشقت دون سواك، فالصقر يذوب في الحبيب، فأنا أذوب في غرام هواك يا محبوبتي أميرتي، أنا في هواك أصبح ملاك، ما ذنب أحببتك يا أميرتي. هل تعلمين بأنك أصبحت عيني الثالثة وقلبي الثاني، فانتصرت في عيناك، فأصبح مقلتاك تبكي وتكتب بين دموع جفون عيناك يا محبوبتي. هل تعلمين بأن وجهك وجه القمر، ووجهك وجه قصائد أشعاري، فانفجر كياني في شاطئ أحلامك، فأصبحت أكتب وكأنك سرمد الحياة دون سواك، كأنك عصفورة فوق أجنحة الطيور، جعلت هذا الصقر إلى عصفور يا محبوبتي، وقد تثيرين بقصائد أشعارك، وقد تثيرين بحياتك،
أنت تعرفين لغة الظهور وتعرفين لغة البطول، فكيف لا تعرفين لغة فؤاد قلبي يا محبوبتي؟ هل تعلمين بأن أجمل وجه أكتبه هو وجه عيناك في مقلتاك في يدك فتصبحين في يدي؟ قولي إني أحبك فتصبحين في يدك ذهبا وأنماصا فتصبحين في قلبي جوهرة حياتي. محبوبتي أميرتي، هل تعلمين بأن النساء كلها يغيرون منك بغرف قصيدة فانفجر في بركان كياني؟ أنت بحثت عنك بين ملايين البشر، ها قد أحببتك دون نياب القدر، قد صارت مشاعري في خطر، فهل تقولين حب منتظر؟ هل تقولين حب منتظر؟ لأنني ببساطة أحببتك بين النساء، فأصبحت عيني الثالثة وعيني الثالثة بقصائد أشعاري، فارتوت في أمطاري، فمزقت ذكرياتي على ذكرياتي، لن أنساك مهما طال الزمان القصير، ستبقين قلبي وقلبي بعيوني، قلبي في قلبي، قلبي تقلباتي. لم استحي، لقطعت كيان وجداني أمامك، لقطعت أهاتي في الدفاعات مقلتان يا محبوبتي. محبوبتي يا صوت قلبي، يا صوت عيوني، يا صوت رفتاي، يا صوت ماذا؟ صوت حبي وصوت قصائد أشعاري. أنت العيون وأنا القصائد، أنت العيون وأنا أكتب في شرقي محل أحلامك. آخر كلام، ويبقى حبك فوق أجنحة الطيور لكي أرتوي في عيناك في مقلتاك. ومن أجلك تفتحت الزهور، ومن أجلك تفتحت الزهور، وغنت العصافير البلابل في مقلتاك. محبوبتي أميرة السلطان، إني أحبك أحبك حتى ينقسم قلبي نصفان، وتنقسم قصائد أشعاري من لحن الحب إلى لحن حبك، إلى لحن قصائدي، إلى لحن وجدانك، إلى لحن حبك، إلى لحن قصائدي. أنت أرض السماء وأحلى عينك، آخر كلام، ويبقى حب وجداني في حب وجدانك. أحبك سيدتي، أحبك.